هلو بيبيز، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ صحه لاباس؟ عواشركم بروكا، كنتمنى تكونوا كلكم لاباس عليكم. جيت اليوم باش ندوي لكم على ان سيت، على واحد السيت اللي دويت لكم عليه بزاف لي ستوري، وعلى بزاف تاع لي برودوي اللي خديت من عنده وعجبوني، وقلت ليا كاملين ندير لكم فيديو على لا كوموند اللي جاتني البارح. اليوم السبت فاش كنفيلمي لا كوموند جاتني نهار الجمعه، اي داكشي علاش نض دابا وقلت ضروري غادي نفيلمي ونعطيكم لي ديتاي. قلت لكم خليو لي الاسئله ديالكم، جاوني بزاف تاع لي كيسيون غادي نجاوب عليهم في هاد الفيديو هادي، وغادي نوريكم عاوتاني اشنو خديت ايه بشحال خديتو، لا كونتيتي اي تو. دونك اول حاجه هاد لو سيت هذا اي هيرب ولا اي هيرب ولا كيف ما بغيتو تنطقوها، هو سيت امريكي ديال المنتجات اللي معروفه بانها طبيعيه، وان المكونات ديالها صحيه، وفاش كتقلبوا عليها في دي زابليكاسيون بحال يوكا كتلقاو التقييم ديالها ديما اكسلون 100%، يعني ما كتلقاوش عندهم شي حوايج اللي مضره بالصحه. عندهم بزاف المنتجات اللي كنسمعوا بهم عند اليوتيوبرز امريكان، بحال هذاك لارجيل اللي واعر، داك الماسك دارجيل اللي كلشي كيدوي عليه، بحال لي برودوي ديال او ال اف، لي برودوي ديال دوبل فيسات، لي كومبليمون اليمونتير، حتى داكشي ديال الماكله كاين عندهم، يعني عندهم بزاف ديال لي كاتيجوري. عندهم كاتيجوري ديال الجمال والعنايه بالبشره وبالشعر وبالجسم، والزيوت الطبيعيه هذه كاينه كاتيجوري بوحدها. من بعد عندهم كاتيجوري ديال المكملات الغذائيه، تما كتلقاو كلشي من المكملات اللي مخلطه، يعني مثلا بحال هذا مزيان للشعر، هذا مزيان البشره، وهذا وكاين المكملات اللي بحال هكذا الزنك بوحدو، لو فير بوحدو، الفيتامين دي، الاوميغا 3. من بعد عندهم واحد الفئه ديال الرياضه اللي كتلقاو فيها بزاف ديال البروتين، الواي، وهذوك عرفتش سميتهم ا بي سي دي ولا شي حاجه ما عرفتش شنو، بي سي كيو اي ولا ما نعرفش، هما اللي كيخدموا على وديت وما تضحكوش عليا، اللي كيخدموا على وديت التشنجات العضليه. اي من بعد كاين لا بارتي ديال الميكاب وديال الجمال. فهاديك البارتي ديال الميكاب كاين بزاف ديال لي مارك اللي معروفين وباثمنه رخاص بزاف البنات، وهذه الحاجه اللي عجبتني فيه، لانه بزاف د الحوايج اللي كناخذهم هنا من المغرب غاليه لواحد الدرجه ما يمكنش، تما كتلقايهم فريمون رخاص. بحال دوبل فيسات، او ال اف، ويت ان وايلد، حتى بالنسبه للماركات ديال العنايه بالبشره تما كتلقايهم رخاص بزاف. لي ماسك ديال الوجه ديال الشعر، داكشي فريمون غزال بزاف. لا ليفريزون ماشي غراتويت، لا ليفريزون سو في فيا دي اتش ال، اي راه كيكتبوا لك فاش كتبغي تخلص، غير ما كتخلصيش حتى كيتوصلك لا كوموند ليفريزون. لا، فاش كتبغي ديري لا كوموند ديالك قبل ما تابروفيها، نحاول نصاوب لكم كيفاش تخلصي ايتو، ونخليه لكم في شي ستوري على اون باش تشوفوها. كيعطيوك تما الثمن تاع لا ليفريزون، اي سوا نتيا غادي تكملي وتشري الماء ولا عجبك، وسوا ما غاديش تكملي. لو كونساي اللي غنعطيكم تمشيو تقلبوا في لا كاتيجوري ديال سيمبلز ولا العينات. هذيك لا كاتيجوري راه تما كتلقاي دي برودوي ماشي حيت سميتهم عينات راه تيكونوا صغيورين. انا نوريكم واحد خديته في كاتيجوري ديال العينات، تبارك الله شحال كبير. كيكونوا اولا رخاص بزاف، لانهم مره كيديروا عليهم دي بروموسيون، حيت فيما تيديروا بروموسيون على شي برودوي كيحطوه تما. اي في نفس الوقت راه حتى الليفريزون ديالته كتكون رخيصه بزاف. يعني انا اللي خديت هادشي كله، يعني مازال شي حوايج اخرين، ويلا خلصت 40 درهم في الليفريزون. يعني خاصك غير تبقاي تقلبي على اون كومبينيزون ديال لي برودوي اللي ما غطلاش عليك غاليه بزاف في لا ليفريزون. الحاجه اللي بغيت نقول لكم هي انه ما تفوتوش 1250 درهم، لانه في الديوانه ديال المغرب الا فتي 1250 درهم راه تيوقفوا لك لو كولي، تتمشي للديوانه وتخلصي عليه وتسدي ديك الورقه ايتو. الحمد لله ما عمري ما طحت في هذا الموقف، وان شاء الله ما نطيحش فيه. الحاجه الثانيه على وديت الديوانه، ما تشريش بزاف من مكون واحد، يعني ما تمشيش تاخدي الزنك وتاخدي بزاف ديال القراءه ديال الزنك، جوج ولا ثلاثه ولا اربعه، ولا حيت غتولي بحال باغا ديري لو كوميرس وخاصك ضروري تخلصي ديك الساعه لي طاكس على الكوميرس، شي حاجه اللي طبيعيه. النصيحه الاخرى اللي غندير لكم، حاولوا تدخلوا الاي هيرب ديال المغرب. علاش؟ لانه فاش كتدخلي لشي موقع وكيبانوا لك الارقام بالدولار ولا بالاورو كيبانوا لك صغيورين، ما كتحسيش بالثمن، يعني كتبان لك 20 اورو رخيصه، ولكن الا سميتي انها راه 200 درهم ولا 220 ولا حساب شحال غادي تزاد عليها، كتبان لك فريمون راها كثيره بزاف. دونك ديما نحولوا العمله ديال الدرهم غتجيك باش تعرفي راسك بصح شحال غادي تخلصي وتحسي بها زعما، حيت نورمالمون ما تنحسوش لو بري فاش يكون اون دولار. شحال ديال الوقت كدير لا ليفريزون؟ والو. مثلا انا فاش درت لا كوموند ديالتي درتها لحد هاد لا كوموند الثانيه، لا كوموند الاولى وصلتني في 5 ايام ميم با، لا كوموند الثانيه حتى درت درت لا كوموند لحد وعطاوني انه غادي توصلني سوا 3 ديال لو 27، يعني لحد شحال كان ديك الساعه في الشهر ما عقلتش صراحه، مي غتكون شي لو 18 ولا لو 17 ولا شي حاجه بحال هكذا.
عطاوني لا كوموند توصلني لو 27 مي لا كوموند وصلتني لو 21 اللي هو البارح الجمعه، اللي مزيان مع ليفريزون ديال دي اتش ال انه كيعطيوك واحد تراكين نمبر، دونك كيعطيوك ميم طون الحق انك تدخلي تبدلي، يقول لكم امتى غادي يجيبوها لك، انت تقدري تختاري مثلا انا هذاك النهار ما مسالياش يجيبها ليا الغد ليه مع هاد الساعه الفلانيه ما غنكونش، تقدري تبدلي لو نيميرو دو كونتاكت لانه مثلا داك التليفون خسر ليك ولا اي حاجه بحال هكا تقدري ديريها، او ميم طون ما كيبقاو يصيفطوا لك ميساج كيصيفطوا لك حتى في لو ميل، كيصيفطوا لك مثلا راه قربت راه هاد النهار غادا تجيك، ومن بعد تقول لك راه سي بون راه وصلت لا ليفريزون ديالك راه غدا غادي نجيبوها لك، واش tu veux هاد النهار ولا tu veux changer ولا شي حاجه، هذه حتى هي شي حاجه مزيانه. دونك وكتوصلك حتى للدار، يعني tu te déplaces pas كيجيبها لك حتى الباب ديال الدار، خاص تكون عندك لاكارت ناسيونال وتسني وصافي. دونك نبداو مع داكشي اللي خديت انا. خديت لا كوموند الاولى ديالتي لي برودوي ديجا خدمتهم، دونك غادي ندوي لكم عليهم. خدمتهم منذ مده طويله لانه شي اكثر من شهرين، يعني قبل ما نديرو لو كونفينمون باش وصلوني دوك لي برودوي، يعني جي او اسي دو طون بزاف قبل من الكونفينمون، جو بونس فيفريي ولا شي حاجه بحال هكذا، يعني ان شاء الله غادي ندوي لكم عليهم اون ديتاي حتى هما في فيديو اخرى. غنبداو اول حاجه خديت، وهذا ايشونتيون البنات، العينه. شوفوا العينه قداش قد الوجه ديالي. هذا الويل كوكو ديال الطبخ، خديته كان في البلاصه ديال الكاتيجوري ديال لي زيشونتيون، وكانت فيه بروموسيون خطيره بزاف، كان داير 198 درهم فاصله 76 تقريبا 197 درهم، وخلاوه ليا ب 73.70 يعني تقريبا 80 درهم. تنقول خلاوه لي بحال بقيت كتساوى معاهم، يعني كانوا دايرين ليا بروموسيون والخل بقى ب 80 درهم، يعني هذا فريمون خطير بزاف. فيه اترونس والويل كوكو بغيتها باش نبدا نطيب فيها، وراح كتلقاو زعما يسون تو سيرتيفيي لي برودوي ديالهم، يعني هذا سيرتيفيي انه اورغانيك فريمون. شوفوا البنات تبارك الله كبير، وكاتبين فيه زعما لي كومبوزون ديالو، كاتبين فيه زعما شنو ما فيش، وديما لي برودوي ديالهم هنا جو بونس هادي في قلب كاع لي برودوي ديال الامريكان. علاش دايبه؟ حيتاش قال لي راسي نديزانفيكتوهم ونخليهم في الشمس يسخنوا ويذوب ليا. كيكتبوا لك زعما شحال تاع لي كالوري، مثلا الا خديتي معلقه شحال فيها تاع لي كالوري اي تو. جو بونس هادي كاين في كاع لي برودوي ديالهم في امريكان. الاخرى اللي خديت هي هادي، شنو هي هادي؟ هو داك الملح الوردي ديال الهيمالايا، كنسمع به بزاف، كاع اليوتيوبرز اللي متبعه انا في امريكان كيطيبوا غير به، كاع لي بلوغوز اي تو كيعاودوا لي انه فريمون صحي بزاف، اصلا فيه زيرو كالوري. تا هو سكانيتو البنات وما لقيتوش في يوكا، كاتبين فيه بلي فيغان غلوتين فري وهاد كوشر، ما عرفتش الصراحه اشنو كتعني، مي فريمون كلشي كيعاود على ان هاد الملحه هادي خطيره. دونك انا غادي نجربها، الا سيرتيفي زعما فيغان اي تو، غادي نجربها ان شاء الله وغادي ندوي لكم عليها ولو دغو ديالها. جي ترو ات باش ندوقها ونشوفها واش فيها الملوحه ولا ما فيهاش. هنا عطين واحد الوصفه كيفاش تصاوبي واحد انا سيزونمون بوغ اون سالاد. هذا ما محسوبش هما عندهم مع الماكله، محسوب مع لي كومبليمون اليمونتير. هو مانوكا داكتور، العسل ديال مانوكا. هاد العسل هذا مزيان بزاف للسيستم ايمونيتير. انا كنت قررت انه من نهار بدات الكورونا قررت انني نبدا نهتم بالمناعه ديالتي، بصحه ديالتي. هنا كيف قلت لكم ديما هما كيحطوا زعما لي كومبوزون، فيه زيرو فات، فيه 1.7 ديال لي كارب، فيه 70 كالوري، وكل معلقه بحال هكذا. انا كيف قلت لكم قررت انني نبدا نهتم بالنظام المناعه ديالي، يعني نقسم الماكله ديال التسنقه، واخا صراحه باقي ما قدرتش سورتو مع الكونفينمون كنت صعيب انك ما تشهاش انك اون كلاص ولا شيبس ولا شي حاجه، مي كنحاول انني ندخل بزاف ديال المكونات اللي مفيده للصحه ديالي. هذا سمعت عليه بزاف ولقيته تما وقلت ضروري خاصني ناخذه. الثمن ديالو كان داير 208 ديال الدراهم، وبقى ليا ب 187 درهم فاصله 30، فيه 250 غرام بور لا كونتيتي ديالو. دونك فوالا هذا هو الحاجه الاخرى اللي خديت. من بعد ندوزو للزيوت، خديت جوج تاع الزيوت. خديت هذا الزيت تاع العنب فيه 118 مل، هذا مزيان للبشره. وخديت الزيت ديال لافوكا هذا للشعر حتى هو فيه 118 مل. الزيت ديال لافوكا داير 52 درهم فاصله 90، وهذا تقريبا داير 32 درهم. بجوجهم ما كانتش فيهم بروموسيون. جو بونس هادو من لي برودوي اللي ما كيديروش فيهم لي برودوي ما كيديروش فيهم بروموسيون بزاف، حيت فريمون مطلوبين الزيوت عندهم، سورتو ديال هاد لا مارك هادي.
ناو الزويت ديالها كيعاودوا عليهم رائعين بزاف. يعني انا خديتهم حتى سمعت عليهم بزاف ديال الناس كيدويو عليهم. الانفلونسرز اللي انا اصلا هي اللي خلاتني نشري من اي هيرب اللي هي ام اس ليلى كتدوي ديما على هاد لو ماسك ديال الشعر بالاوليف والافوكادو. قالت عليه انه خطير بزاف وباللي احسن ماسك جربت هي حد الان ولا كومبوزيسيون ديالو زوينه بزاف. اصلا ما فيه لا بارابين لا غلوتين يا با تيستي سور لي انيمو. دونك بالنسبه ليا غيكون ان برودوي اللي زوين بزاف سورتو لا كومبوزيسيون ديالو رائعه. حاجه اخرى الريحه ديالو خطيره بزاف عنده واحد الريحه تري رافريشيسونت. الحاجه اللي تعجبت ليها هو انه هذا لو برودوي هذا ما جايش ما كيكونش مسدود ديجا محلول فهمتو. جاتني بيزار بون جو بونس كو هو ارتكتي. هذا داير 82 درهم وتوا ما كانش بروموسيون. من بعد خديت هاد لو بوتي كارمكس هذا تا هو كان في لا كاتيجوري ديال لي زيشانتيون. فوالا داير بحال هكذا لي بول. هاد مارك مشهوره بزاف اصلا وكانوا دايرين لي 20 درهم في لابارتي ديال لي زيشانتيون. من بعد خديت هذا إليجر هاد برو كونسيلر خديته في عرفتو كنديرو تحت من لي سيرن باش يدرقهم لنا شويه افات لي زون هادو اللي كيكونوا عندنا مظلمين. هذا داير 40 درهم بالنسبه ليا جاني ان تري بون بري بصراحه وخديته. جو بونس هو كان في بلاصه لي زيشانتيون مي جو بونس كو هو هكذا داير لو برودوي اصلا اون فري. من بعد خديت هاد لو سيت ديال لي بانسو ديال ريل تكنيك. هاد لو سيت هذا خديته ب 200 درهم 199.16 بور اتر اكزاكت. هذا لو بلاش كاين البيوتي بلندر ديالهم ايبونج ديالهم. كاين هذا جو بونس بور لونتي سيرن اي هذا بور تو سكي هايلايت اي هذا بور لو فون دو تان. جاوني رخاص بزاف فاش شفتو ب 200 درهم. ما عرفتش الصراحه بشحال لو بري ديالهم اون فري مي جاني فريمون ان تري بون بري اي قلت لا علاش ما تيستيش. هذا سيتي اون بارتناريا جو بونس مع هاد جوج بنات سام اند نيك اي جو ترو اد دو لي تيستي ان شاء الله ونرد عليكم بطبيعه الحال. كاتيجوري ديال لي سيشانتيون لقيت هذا انا شانتيون ديال ان ماسك اللي سمعت عليه انه زوين بزاف غير هو انا ما يسحبش يكون صغير بحال هكذا. مي بون بوغ ان ماسك جو بونس سي ديجا اسي. هذا بتياتري والارجيل يعني والسبيرولين يعني بانت لي سي اون تري بون كومبوزيسيون. قالوا انه تيحيد لي بور دونك اتيستي ان شاء الله اي داير 63 درهم. كنت قلت لكم انا حتى شخصيا ما كنتش غنشري هاد الشو كيكا ب 60 درهم مي صحاب ليا كثير ما رديتش البال ردوا البال بزاف الكراماج وما تكتبوا بالاوز. نتوما سيروا وحولوه باش تعرفوا شحال ان غرام لانه تقدروا تصنوا. في لا كاتيجوري ديال لي زيشانتيون خديت هادو ب 25 درهم. سي دي باتش ديال النيف. صراحه عمرني ما جربت وقيلا دي باتش من غير هادوك ديال الشينوا الكحلين. عمرني ما جربت دي باتش هكذا بوغ لو ني. قال كي سون كومباري لهادوك ديال بيوري سون فاسيل ابليكي دونك قلت نجربهم الا عجبوني نرجع ناخذهم لو سيت ناخذ ماشي لي زيشانتيون مي ناخذ فريمون لا كونتيتي كبيره. دونك هادو دايرين 25 درهم. il y avait pas de promotion اليوم. غنجيو دابا لي كومبليمون اليمونتير. اول واحد خديت هو هذا ديال بيوتين تا هو بار كونساي ديال ام اس ليلى. شكراتو بزاف هو مزيان البيوتين مزيان للشعر ديالنا والبشره والطفال. غندير لكم واحد ستوري بحال درت لكم ديال التزينك اللي غتلقاوها في لا اون ايبانغلي. غندير لكم وحده على البيوتين والفوائد ديالو جو فيغ مي ريشيرش. هادو لي كومبليمون اليمونتير البنات ما تخلطوهمش خذوا وحده في مره ديروا دومون تاع الميدسان قلبوا سوغ انترنيت وشوفوا شحال لو دوزاج اللي خاصك لو كور ديالك من هذاك لو كومبليمون. يعني ما تخلطوش ما ترونوش القضيه تبقوا وحدين من بعد. دونك هذا خديته ب 93 درهم فاصله 53 يعني تقريبا 100 درهم فيه 100 طابليت يعني غيدير لك 3 موا اي 10 ايام. دونك سي اون بون افير. جينيرالمون لي كومبليمون اليمونتير ما كناخذهمش بوحدي كناخذهم انا وماما واختي انا وماما بوحدنا حيت اختي ما عندهاش مع هادشي ديال الجمال وداكشي كامل ما عندهاش معاه. الرويال جيلي هذا هو مزيان للمناعه. هذا فيه 120 كابسوله داير 209 درهم. دونك كيف قلت لكم ما غاديش ناخذ ديما نفس لي كومبليمون اون ميم طون. يعني بحال دابا كناخذ فيتامين سي مع الفطور وفاش كنبغي الناس كناخذ زنك من بعد فاش غادي يسالي ليا فيتامين سي بوتيتر غادي نبدلو ناخذ ان اوتر كومبليمون مي ما تبقاوش تخلطوا لي كومبليمون اليمونتير وديما رجعوا للطبيب كيف ما قلت لكم. دونك هذا رويال جيلي خديته ب 200 درهم اللي انا
الحاجه اللي عاونتني بزاف لابو ديالتي البنات. غنحط لكم فيديو ديال توتو ميكاب غتكون تلقاو في الايجي ديالي. هذا الزنك اللي ايبر سيكاتريزون كيف قلت لكم عليه. دونك خديت هذا داير 83.67 مي اللي كان عندي قبل هو هذا كان فيه بلوس دو تابليت، فيه 250 تابليت، وهذا راه فيه غير 120 تابليت. دونك الا لقيتو هذا انا كنت لقيتو روبتور دو ستوك، دونك داكشي علاش خديت هذا جوست بور فير مون ستوك، حيت الزن كناخدو انا وماما اختي. سي تا هو مزيان بزاف بالنسبه للسيستم ديال المناعه ديالنا. دونك خذوا الزنك البنات، البشره ديالكم غادي تشكركم عليه بزاف بزاف. اخيت هاد القميص هادو تما شفت اميس اللي دوات عليهم بزاف، سميتهم وومن غامي فيتامينز ديال الايف. قالك مزيانين للسيستم امونيتير، مزيانين للعظيمات، مزيانين للشعر، مزيانين للقلب، وكيعطيو لينيرجي. من اهم لي كومبوزون ديالهم فيتامين ا، فيتامين سي، فيتامين دي 3، فيتامين او، بي 1، بي 2، بي 3، بي 6، فوليك اسيد، بي 12 البيوتين، بي 5 الكالسيوم، الفوسفور، اليودين والزنك والصوديوم. دونك فيهم توت اون بون كومبوزيسيون. دونك فوالا البنات انا في لو تور ديال لا كوموند ديالي. جيسبر كو هاد الفيديو هادي تكون عجباتكم. ندير لكم بزاف بزاف ديال البيزوات، نقول لكم على بروشين ان شاء الله. باي باي.